سامعين يافا في التاريخ من آلاف السنين كانت حصن حصين خزانة فلسطين. الفرعون تحتمس بعت لها جحودي أشهر القادة عصيت عليه، لكن صار اللي بعدين صار مع طروادة. وتحتمس منح جحوتي لقب فاتح يافا. هذا يا سامعين من آلاف السنين تحتمس وجحوتي كتبوا العنوان فاتح يافا، لقب كبير هداك الزمان. يافا يا سامعين اسم كبير من زمان. ♪